بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم بارك فيه. اللهم بارك فيه. ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك عائلا فأغنى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم زد فزد. اللهم بارك فيه. اللهم بارك الله في صوتك. أحسنت يا شيخ. صدق الله العظيم.